نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، إن التوحيد أوجب الواجبات وأعظم العبادات، رتب الله لمن حققه الثواب العظيم والأجر الجزيل في الدنيا والآخرة، وهو أول دعوة الرسل ومن أجله بعثوا. قال سبحانه: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وفي كل صلاة يعاهد المسلم ربه على القيام به: إياك نعبد، أي لا نعبد سواك. وأول ما يسأل عنه العبد في قبره: من ربك، أي من معبود. وكل صلاح في الأرض فسببه توحيد الله. قال ابن تيمية رحمه الله: ومن تدبر أحوال العالم وجد كل صلاح في الأرض فسببه توحيد الله وعبادته وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم. وكل شر في العالم وفتنة وبلاء وقهر وتسليط عدو وغير ذلك فسببه مخالفة الرسول صلى الله عليه وسلم والدعوة إلى غير الله. ومن تدبر هذا حق التدبر وجد هذا الأمر كذلك في خاصة نفسه وفي غيرها عموما وخصوصا، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وأمرنا الله ألا نموت إلا عليه. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبإفراد عبادة الله ينشرح الصدر وتطمئن القلب ويتحرر من عبودية الخلق. فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، وهو سبب الحياة الطيبة، بل لا سعادة في الدنيا إلا به. قال سبحانه: من عمل صالحا من ذكر وأنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. إن توحيد الله من أعظم النعم وأجلها على الإطلاق. قال تعالى: يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن أهل التوحيد لهم الأمن والاهتداء في الدنيا والآخرة. قال تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. فبقدر التوحيد يحصل لك من الأمن والاهتداء، فمن كمل توحيده كمل أمنه واهتداؤه، ومن نقص من توحيده نقص من أمنه واهتدائه. واعلموا عباد الله أن النصر والتمكين الذي يريده رب العالمين لا يكون إلا لأهل التوحيد. قال الله تعالى: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفه أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. والتوحيد هو السبب الأعظم لدخول الجنة. قال صلى الله عليه وسلم: من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق أدخل الله الجنة على ما كان من العمل. إن تحقيق التوحيد سبب تكفير الذنوب مهما بلغت. أخرج الترمذي وحسنه عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. أي لو أن العبد الذي حقق التوحيد فلم يخلط بشيء من الشرك ومع ذلك لقي الله بذنوب تملأ الأرض أو تقارب ملأها للقيه الله بملء الأرض وبما يقارب ملأها مغفرة. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم
ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك غفور رؤوف رحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، لقد أمر الله تبارك وتعالى هذه الأمة بالاجتماع والائتلاف ووحدة الكلمة ونبذ التنازع والتفرق والاختلاف وترك الشقاق والتفرق والتحزب. قال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. قال ابن كثير رحمه الله: أمرهم بالجماعة ونهاهم عن التفرقة، وقد وردت الأحاديث المتعددة بالنهي عن التفرق والأمر بالاجتماع والائتلاف كما في صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرضى لكم ثلاثة ويسخط لكم ثلاثة: يرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وأن تنازعوا من والله الله أمركم، ويسخط لكم ثلاثة: قيل وقال وكثرة السؤال وإذاعة المال، وقد ضمنت لهم العصمة عند اتفاقهم من الخطأ كما ورد بذلك الأحاديث. عباد الله، إن هذه الدولة المباركة قد قامت على التوحيد، فيجب علينا الوقوف صفا واحدا وأن نكون مع الجماعة ومع ولاة أمرنا وفقهم الله، فقد أمرنا الله بطاعته. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. قال ابن سعد رحمه الله: وأمر الله بطاعة أولي الأمر وهم الولاة على الناس من الأمراء والحكام والمفتين، فإنه لا يستقيم للناس أمر دينهم ودنياهم إلا بطاعتهم والانقياد لهم طاعة لله ورغبة فيما عنده، ولكن بشرط ألا يأمروا بمعصية الله. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بالجماعة وإياكم والفرقة، فإن الشيطان مع الواحد وهو من الاثنين أبعد. من أراد بحبوحة الجنة فليلزم الجماعة. أخرجه الترمذي. قال عن ابن عباس رضي الله عنهما قال صلى الله عليه وسلم: من رأى من أميره شيئا فكرهه فليصبر، فإنه ليس أحد يفارق الجماعة شبرا فيموت إلا مات ميتة جاهلية. أخرجه البخاري ومسلم. ألا وصلوا وسلموا رحمكم الله على محمد بن عبد الله كما أمركم بذلك. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.